اليوم عشنا des moments difficiles عام سنة، ما نحبوش نراهم ان شاء الله في العوامل الاخيرة الاخرانيه، ان شاء الله ما عادش نشوفوهم سنة. وهذا ما ينجم يكون كان راهو تضافر الجهود، تضافر الجهود. لهنا اول واحد نحب نشكره من المنبر هذايا ونحب نوجه له التحيه، اول حاجة هو صديقي جيمس. ثاني حاجة انسان نحب قد ما نوجه له الشكر وقد ما شوية في الوقفة اللي وقف معنا كنادي الافريقي. فما ناس peut-être تنجم تحكي حاجات، نقول لكم il a le vrai sens d'appartenance لل Club Africain. راهو ما حبش الافريقي تو ولا الشهر اللي فات، donc انسان راهو يتبع في النادي الافريقي ويحب النادي الافريقي وعنده عطف خاص على النادي الافريقي ويمن بجمعية كبيرة ياسر اسمها النادي الافريقي، وبارك الله فيه. donc اليوم peut-être بال contrat de sponsoring مع جيمس.